ايه الاخبار؟ الفلوج بتاع النهارده هيبقى عن العصايه البيضاء. العصايه البيضاء اللي بيستعملها الاشخاص اللي عندهم اعاقه بصريه بقت حاجه مهمه جدا بالنسبه لي، وانا الحقيقه ما بقتش اقدر اخرج من البيت من غيرها، رغم ان انا كنت ببقى رافضها زمان. بس هي بقت حاجه مهمه جدا بالنسبه لي، وانا بشوف ان هي كمان بقت جزء مني. لما بحس ان هي مش موجوده معايا بحس ان في حاجه مهمه جدا ناقصاني. فيلا بينا النهارده نتفرج على أهمية العصاية البيضاء في حياة أي شخص عنده إعاقة بصرية. يمكن العصاية من الأدوات اللي أنا ما كنتش أحب أستخدمها وأنا صغير، سواء في المدرسة أو في الجامعة، وده يمكن لأنه كنت بحس إن هي ملهاش لازمة. الشوارع والأرصفة مش ممهدة، الأرصفة فيها عواميد نور وفيها شجر وفيها حاجات كتيرة كده كنت بعتمد على حد تاني إنه يساعدني إن أنا بمشي، فبالتالي العصاية ما كانتش حاجة مهمة بالنسبة لي. كمان كنت بتكسف منها، كنتش بحب الناس تشوفني بالعصاية عشان ما يقعدوش يقولوا إيه ده يا عيني، ده شخص عنده إعاقة بصرية. طبعا كان في فكرة الوصمة وفكرة العيب إن الناس تعرف إن أنا عندي إعاقة بصرية وغيره. ده الحقيقة اتطور كتير قوي بعد الجامعة ومع بداية عملي في مجال حقوق الاشخاص المعاقين وفي مع الجمعيات والمؤسسات، واتطور اكتر واتغير لما سافرت. العصايه مهمه جدا حتى لو البيئه اللي حوالينا مش مجهزه لاستخدام الاشخاص ذوي الاعاقه البصريه. اقل حاجه بتعملها العصايه بان هي بتعرف الشخص اللي قدامك اللي في الشارع او ماشي على الرصيف التاني، او لو في عربيه وانت بتعدي الشارع، ان الشخص ده عنده اعاقه بصريه، فناخد بالنا، يا اما نساعده يا اما نحترس فما نخبطوش، يا اما نوسع له الطريق. كمان العصايه مفيده جدا في اماكن زي اشاره المرور، لان الزلط اللي موجود في الارض اللي هو بيتقال عليه الزبرا كروسنج بيعرفوا الشخص اللي عنده اعاقه بصريه فبيقدر يعدي الشارع. العلامات اللي في الارض الزلط ده، احنا هنا ما عندناش اشاره مرور، بس عندنا كروسنجز موجوده عشان الاشخاص اللي عندهم اعاقه بصريه يقدروا يعدوا، اسمها ان كنترول زبرا كروسنج. هي موجوده بس الناس مش بتقف عشان العربيات، بتقف عشان المشاة. العمود اللي موجود هنا على اليمين ده في لمبه بتنور وتطفي، فدايما بتوري العربيه اللي جايه ان دي حاجه في حاله ان في شخص يكون موجود. اي عربيه بتبقى جايه بتقف بتستنى لما انا اقدر اعدي الكروس وتمشي، ومفروض ان الشخص اللي عنده اعاقه بصريه يعدي من الحته دي، ما يعديش من اي حته، لان هو كده قانوني بيعدي في المكان المظبوط. لو عدى من اي حته تانية مش مسؤوليه العربيات ان هي تستناه، فالاحسن ان هو دايما يعدي عند العلامات اللي موجوده دي، ودي موجوده دايما في الشوارع الجانبيه وفي الحتت اللي ما فيهاش اشارات مرور. بالنسبه لي العصايه بقت وسيله مهمه جدا، بقت جزء مني، بقت الوسيله اللي انا بعتمد عليها وانا بروح الجامعه او انا بروح اي مشوار. والحقيقه انا شخصيا ما كنتش اعتقد ان انا هعتمد عليها بهذه الطريقه. طبعا العلامات اللي موجودة في الأرض دي مهمة جدا، لأنه باستخدام العصاية هي بتعرفني إن في سلم جاي بعد العلامات دايما، وهي برضو نفس العلامات دي بتكون موجودة في آخر السلم تحت، فبرضو عن طريق العصاية أنا بقدر أعرف وكده. في أماكن تانية بتبقى العلامات دي موجودة على الرصيف، وبتبقى جايد أو يعني معين للشخص إنه يقدر يمشي معاها ويلف معاها كمان لما يحب. لو هي هتلف العلامات دي بتلف مع الرصيف يمين أو شمال، وبتبقى بالنسبة له يعني هو بيعتمد عليها اعتماد كلي في ان هي توصله. مثلا في مترو الانفاق في بعض الدول نلاقي العلامات دي موجوده بتساعدك من اول ما تدخل المحطه لغايه ما توصل للرصيف بتاع المترو، والعكس صحيح في الخروج. فهي واحده من العلامات الارشاديه اللي بتساعد الشخص اللي عنده اعاقه بصريه انه يقدر يعتمد عليها ويمشي لوحده باستقلال. كل اصدقائنا اللي كانوا بيشتغلوا معانا في مجال الاعاقه كانوا بينصحوني ان انا استخدمها. على قد ما انا كان عندي رفض لها، على قد ما انا بقيت مقتنع جدا بيها.
العصيان انواعها مختلفه واطوالها كمان مختلفه، فمش اي شخص عنده اعاقه بصريه يقدر يستعمل اي عصايه، لان هي بتبقى نسبه وتناسب مع طول الشخص نفسه. الكاوتش اللي موجود في العصايه من فوق ده كمان مهم جدا، لان هي بتساعد الشخص ذو الاعاقه ان يبقى عنده تحكم بايده في العصايه، لها ماسكه معينه بتحتاج تدريب الحقيقه. طبعا يعني مهم جدا ان احنا يبقى عندنا عصايه، بس مهم كمان ان احنا ناخد تدريب ازاي نقدر نستعملها بالطريقه اللي تعرفنا الحواجز والعقبات اللي قدامنا وما تاذيناش. الاستعمال العصايه بطريقه غلط ممكن ما يحميش الشخص ذو الاعاقه بالشكل المناسب او الشكل الكافي. في العصايه من تحت في كوره، والكوره دي هدفها ان انا احركها بشكل منتظم قدام جسمي عشان تقدم لي الحمايه الكامله، وما اقعدش ان انا كل شويه ارفعها وانزلها على الارض، لكن استعملها بشكل. عموما لازم يكون في تدريب عشان نقدر نستعملها بالطريقه السليمه المفيده اللي تقدم الحمايه الكامله للشخص ذو الاعاقه البصريه. وفي النهايه العصايه وسيله مهمه جدا، مش محتاجين نخجل منها او نستعيب ان احنا نمسكها. متهيألي ما شفت الشخص عنده اعاقه بصريه في انجلترا مش ماسك العصايه. هي وسيله مهمه، وهي من الادوات الرئيسيه البسيطه اللي سعرها رخيص، اللي ممكن اي حد يعتمد عليها، واحنا بننادي باستقلال كل الاشخاص من ذوي الاعاقه عشان يقدروا يقوموا بكل مهامهم زيهم تماما زي غيرهم. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم وقدم معلومه مفيده. في اي اقتراحات لموضوعات او اسئله تحبوا نتناقش فيها يا ريت، لان ده بيساعدني جدا ان انا اقدم موضوعات انتوا بتحبوها. واتمنى ان يكون الفيديو عجبكم، واشوفكم المره الجايه.